السلام عليكم. أنا عدنان خليل بقناة فن الشطرنج. حلقتنا اليوم سوف تكون مدخل إلى الشطرنج، تتضمن شرح عن رقعة الشطرنج بالإضافة إلى مواصفات القطع. رقعة الشطرنج تتكون من 8 أعمدة و8 صفوف. الأعمدة ابتداء من الحرف A انتهاء بالحرف H من اليسار إلى اليمين، والصفوف ابتداء من الرقم 1 انتهاء بالرقم 8. يتكون كل عمود من 8 مربعات، وكل صف أيضا من 8 مربعات، فيكون المجموع 64 مربع. عند تسمية المربع نأخذ تقاطع العمود مع الصف، لذلك فلنفرض هذا المربع يكون اسمه مع تقاطع عمود الإي مع الصف الرابع، لذلك فهذا المربع هو الإي 4. ومع الممارسة إن شاء الله سوف تتعرف على ترقيم المربعات، وهو ضروري جدا بالنسبة لأي لاعب. ترتيب القطع 8 جنود بالنسبة للأبيض، طبعا 8 جنود في الصف الثاني، ثم في الصف الأول ابتداء من الحرف A القلعة، حصان، فيل، وزير، وهذا يسمى جناح الوزير. هذا الجناح جناح الوزير. دائما وزير الأبيض يكون على الرقعة البيضاء، ووزير الأسود يكون على الرقعة السوداء. ثم ملك، فيل، حصان، قلعة، هذا يسمى جناح الملك. هذا جناح الملك. مواصفات القطع. نبتدئ بالجندي أو البون. الجندي طبعا في بداية اللعبة يتحرك إما خطوتان إلى الأمام بهذا الشكل، أو خطوة واحدة، ولكن إذا تحرك خطوة واحدة فلا يجوز له بعد ذلك الحركة خطوتين فقط. عند بداية الحركة يستطيع أن يتحرك خطوتين إلى الأمام. كما أنه يأخذ بشكل قطري بهذا الشكل. هناك أيضا خاصية تسمى الأكل بالعبور أو الأون باسان، وهو مصطلح فرنسي. عندما يكون الجندي الأبيض بالصف الخامس ويلعب اللاعب الأسود ابتداء الجندي نقلتين إلى الأمام، فيجوز له الأكل بالعبور بهذا الشكل. وهذه الحالة يعني فقط عندما يكون الجندي بالصف الخامس ويلعب الأسود أحد الجنود المقابل لهذا الجندي، ولنفرض هنا جندي الأف كان في الأف 7 لعب الأسود إلى الأف 5، هنا جندي الجي يستطيع الأكل بالعبور بهذا الشكل. وهذه الحالة تصلح الآن أو لا، بمعنى لو لعب مثلا هنا الحصان فالنقلة القادمة لا يجوز له الأخذ بالعبور. وتنطبق أيضا على الأسود. لو فرضنا أن الأسود له جندي في الصف الرابع ولعب الأبيض الجندي خطوتين إلى الأمام، فيجوز له الأخذ بالعبور. نأتي إلى محاسن الجندي. طبعا الجندي من أفضل القطع المدافعة عن القطع الأساسية، مثل الحصان، الفيل، القلعة، الوزير. الجندي يعتبر مدافع جيد. أيضا يعتبر الجندي مدافع جيد عن الملك، كما في هذا الشكل. مثلا بعد التبييت أو الكسل يسمى هذا الصف ال3 جنود هنا درع الملك. أحد محاسن الجنود أيضا إذا وصل الجندي إلى الصف الأخير يمكن ترقيته
كما هذا الشكل مثلا إلى وزير أو فيل أو حصان أو أي قطعة تريدها حسب الموقف. لذلك الجندي إذا وصل إلى الصف الأخير يمكن ترقيته. مساوئ الجنود: الجندي دائما يعتبر هدف، خصوصا إذا كان الجندي معزول isolated bone، والجندي المعزول هو الجندي الذي ليس له رفاق في الصفوف الملاصقة له، كهذا الجندي في الدي 4 مثلا، هذا يسمى الجندي معزول. فهو هذا الجندي دائما يكون هدف، لذلك يستدعي قطعة تحميه، فهو يحجز قطعة. أيضا يوجد الجندي الخلفي الباكورد بون، كهذا الجندي في الإي 6، وهو الجندي الذي تقدم رفاقه الجنود في الصفوف الملاصقة له، فهو يعتبر جندي خلفي، أيضا يستدعي الحماية، لذلك فهو أيضا هدف. الحصان قطعة مميزة تعتمد حركتها على القفز، قصير المدى طبعا بالحركة، يتحرك على شكل حرف L بالإنجليزي. مثلا هذا الحصان على الإي 4 يستطيع القدوم على الجي 5 والجي 3 الإف 2 والدي 2 والسي 3 والسي 5 والدي 6 والإف 6. بأحسن أحواله يغطي 8 مربعات. محاسن الحصان لو كان بجانبه قطع ملاصقة له كما هذا الشكل مثلا، ولنفرض أنه هذه المربعات الصفراء موجود عليها قطع، فلا تعيقه عن الحركة، عكس باقي القطع التي تحتاج إلى مساحة لكي تتحرك. هذه ميزة في الحصان. أيضا الحصان مقارنة بالفيل يستطيع تغيير اللون. مثلا هنا الحصان على السي 6 كان على الرقعة البيضاء، يستطيع القدوم إلى الإي 5 رقعة سوداء، ثم الجي 4، ثم إلى الاتش 6، فهو يستطيع تغيير اللون. بعكس الفيل ثابت على لون واحد، تجده إما فيل أبيض أو فيل أسود، لذلك هذه ميزة للحصان عن الفيل. أيضا يتميز الحصان بأنه حركة قطعة مخادعة، لذلك أنت كلاعب تمتلك الحصان دائما انتبه، لأنه ببساطة ممكن أن تنصب فخ لخصمك بعمل شوكة أو فورك. الحصان قطعة بصراحة أحيانا للاعب الغير متمرس ممكن أن يقع ضحية مع الحصان، لذلك أنت كلاعب تمتلك حصان يجب أن تنتبه لهذه القطعة، وكلاعب مدافع يجب أن تنتبه من الحصان. لدينا المثال الآتي مثلا، هنا نلاحظ تفوق للأسود، وزير وقلعة مقابل وزير وحصان. تخيل لو هنا اللعب للأبيض، قام اللاعب الأبيض بأخذ القلعة. طبعا هنا الملك لا بد أن يأكل الوزير، لأنه لا يوجد له مهرب، فسوف يأخذ الوزير. سوف يأتي الحصان هنا بعمل شوكة للملك والوزير، كش للملك وسوف يأخذ الوزير. وهذا طبعا هذه النهاية محسومة للأبيض، فوز للأبيض بعد أن كان الأسود متفوق. ميزة أيضا للحصان أن الحصان القطعة الوحيدة الذي إذا أعطت كش للملك فاللاعب أمام خيارين، إما أن يأخذ الحصان أو أن يحرك الملك، عكس باقي القطع التي ممكن أن يغطي الهجوم أو الكش. أما الحصان فلا يجوز، إما أن تأخذه أو تحرك الملك. وهذه الميزة ممكن فيها استدراج الملك
أو عمل شوكة لأي قطعة أخرى مثلا. هذا يميز الحصان عن غيره من باقي القطع. مساوئ الحصان: بما أنه الحصان قصير المدى في الحركة، نلاحظ أنه سهل احتجازه. مثال هذا الحصان على الH3. لاحظ إذا كان الحصان مثلا موجود على رقعة بيضاء في طرف الرقعة ولديك فيل أسود، فتستطيع أن تعد عمود 1 2، تضع الفيل هنا، تبتعد عنه خطوتين، بذلك تكون قد حجزت الحصان بهذا الشكل. لو كان لديك نفرض يوجد ملك هنا، فأنت تستطيع أكله، تستطيع أخذ الحصان. أيضا الحصان هنا على سبيل المثال محجوز من القلعة، لا يستطيع القدوم هنا أو هنا أو هنا، خلاص تم احتجازه. كذلك الأمر بالنسبة لهذا الحصان وهذه القلعة، لا يوجد له أي مكان أو أي مهرب. هنا الحصان تم احتجازه. أيضا الحصان هنا في الزاوية وهو في أسوأ أحواله، يغطي فقط خانتين. لو هنا اللعب عند الأبيض أو الأسود، هذا الحصان سقط. لذلك أنت كلاعب إذا كنت تمتلك حصان فانتبه لهذه الوضعيات، أو إذا كنت تواجه خصم عنده حصان فاستغل هذه الوضعيات. هذه من مساوئ الحصان. أحد مساوئ الحصان أيضا تظهر عند الربط. فبما أن حركة الحصان تعتمد على القفز، فإن عند ربطه على الملك أي كما في هذا الشكل، نلاحظ أن الحصان هنا مجمد نهائيا، لا يستطيع الحركة، فأي حركة منه تعتبر غير قانونية. أما باقي القطع على سبيل المثال، في بعض الأحيان مثلا هذا الفيل الأبيض، الفيل الأبيض هنا لا يستطيع أخذ الوزير لأنه مربوط على الملك من هذا الفيل الأسود، ولكن يستطيع أخذ الفيل الأسود. صحيح أنه لا يستطيع أخذ الوزير، ولكن يستطيع أخذ الفيل الأسود. أما الحصان نهائيا لا يستطيع الحركة. لذلك إذا كان لديك حصان وأعطاك خصمك كش، فكر مليا قبل أن تغطي الكش هذه بالحصان، لأنه ممكن في أي لحظة يأتي بقطعة ثانية يزيد الضغط ويؤخذ الحصان. وسوف نتكلم عن الربط إن شاء الله لاحقا في دروس التكتيك. شكرا لكم أعزائي المشاهدين على المتابعة، ودمتم بخير.